وعلي باش راح يربح. نديروا l'équipe، on va créer une équipe de vétérans باش نلعبوا لكم ماتش. اه وعلي واعر، علي واعر. اه ماشي واعر. خلاص كبر، خلاص تربحوا. او ينطرين. يخلي يدير l'équipe ولا ندير l'équipe على dans 15 jours، on va organiser un match ami. JSK مولوديا، les anciens. Les anciens. ça fait plaisir، ça fait plaisir. Pourquoi pas ولا لا؟ وقلت بانني ترشحه، لماذا ترشحه لرئاسة الرابطة؟ La ligue، pourquoi pas، on va le proposer parce que il est courageux، يهضر يقول واش كاين واش يشوف. نحبوا الناس كيما هذا، ماشي الناس اللي يقول لك مقبل ما يولي رئيس يقول لك انا ندير، خلاص كي دير رئاسة خلاص هربت. بالك بالشيخ يولي président يتقلب. ها ما تبدلش، لا احنا déjà شحال احنا معاكم؟ عندنا 4 سنوات. normalement كان ماشي fidèle راح. ولا صح. محمد قاسي سعيد، توافق رئيس رابطه من ذاك، اسمع، ما نساوش من ذاك يقطع في JSK، في JSK ما نزعفش عليها. ما نزعفش عليها. ديما عندي la réponse تاعو، surtout العام اللي فات. والله respecte beaucoup la JSK، كاع les supporters تاع la JSK العام اللي فات بالشيء. بصح انت على بالك au fond بلي respecte la JSK. لا، respecte. المشكل تاعو ما يحبش الخساره، هذا ما مولوديا. المشكل تاعو، انا suis le bourreau تاع مولوديا. انا المشكل تاعو مولوديا كاع ما يحبوش. ما ماشي JSK ما يحبوش الخساره. لا لا. حنايا واحد ما يقبل الخساره. لا، مولوديا ربحناهم في تيزي وزو، قال لك عطيناهم ماتش، ربحناهم في الاخر الماتش. هما عطونا ماتش في تيزي وزو 3. يهضروا حنا في احنا قسنطينه، قال ربحونا بالحجر، ربحناهم 5-0، يقول طلعوا رجليهم. يا خلينا.